السلام عليكم خواتاتي، مرحبا بكم معايا في قناة مطبخ يزيد. اليوم نقدم معكم بسبوسة بنكهة الحامض، كتجي بنينة وهشيشة. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ندوزو المقادير. عندنا 3 ديال البيضات، كأس عنبة ديال الزيت، كأس عنبة ديال سنيدة، كأس عنبة ديال الحليب، 2 كؤوس عنبة ديال السميدة الرقيقة، كأس قل ربع ديال دقيق ممتاز خاص بالحلويات. عندنا دانون بنكهة الفاني، قشرة حمضة محكوكة، عندنا فاني، 2 خمارات حمر، وزن 16 غرام، وعندنا قبيصة ديال الملح. بسم الله، نبداو على بركة الله. هنا خدينا 3 ديال البيضات مع قبيصة ديال الملح. نضيفو كاس ديال سنيدة، نضيفو شاصي ديال الفاني خمارة بيضة، نخلطو مزيان. بعد ما خدمنا البيض والسكر مزيان، نضيفو كاس ديال الزيت، نضيفو قشرة ديال حامض، من بعد نضيفو دانون، نضيفو كاس ديال الحليب. خدمو هادشي مزيان. من بعد كنضيفو كاس ديال الدقيق، كاس قد 4 ديال الفرص، نضيفو 2 خمارات، من بعد نضيفو 2 كؤوس ديال السميده الرقيقه، نخدموها مزيان. واخا تشوفوا الخليط خفيف شي شويه، ولكن نخليوها ترتاح شي شويه مع السميده تشرب. كما كتلاحظوا هنا خديت واحد المول دائري على هذا الشكل هذا. يمكن لكم ديروا اي مول دائري اللي بغيتو، كنصبوا فيه الخليط هكا. صافي، وندخلوه الفران يكون سخون ولا عافيه مهيله، ما يكونش العافيه مجهده بزاف. عاد نسقيو البسبوسه ديالنا. عندنا 2 كؤوس ديال العنبه الماء بارد، كاس عنبه ديال سنيده، نصف كاس عنبه ديال عصير الحامض. كنخويو هذا الماء حامض، كنخلطو هادشي مزيان صافي. ومن بعد نديرو على العافيه، ما نخليوهش حتى يعقد بزاف، يغلي واحد شويه صافي ونطفيو عليه. بعد ما طابت معنا البسبوسه كما كتشوفوا خدات اللون، تحمرات مزيان. ناخذ السيرو اللي كنا حضرنا. السيرو عندنا هنا بارد، بسبوسه سخونه والسيرو يكون بارد مزيان باش ما تعجناش البسبوسه. بعد ما سقينا البسبوسه مزيان كناخذ نزينوها. انا خديت هنا الكوك، راكم تاخذوا اللوز كونكاسي ولا كاوكاو، يعني حسب الرغبه اللي موجود. انا هنا نزوقها بالكوك. هذا هو الشكل النهائي ديال البسبوسه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.